24 ঘন্টা সময়ের মধ্যে এই ছেলেটি 10 লক্ষ টাকা পেয়েছে। ছেলেটি বাংলাদেশে থাকে, আমার শিষ্য। ফোন করে বলছে, গুরুজি অনেক টাকা ঋণে আছি, সেই ঋণটা পরিশোধ করতে পারছি না। তার জন্য এমন একটা দোয়া দেন যে দোয়াটা শুনে আমি সেই 10 লক্ষ টাকার উপরে ঋণে যে ছিলাম আমি পরিশোধ করতে পারি। এই দোয়াটি আজকে আপনাদেরকে দিব, যে দোয়াটি আমার শিষ্য শুনে 10 লক্ষ টাকা পরিশোধ করেছে। আজকে এই দোয়াটি শোনার জন্য আপনাদের কোনো ধরনের বার লাগবে না, এবং কোনো ধরনের সময়ের কোনো দরকার নেই। যে কোনো সময় এবং বারের থেকে এই দোয়াটি শুনতে পারেন। আপনি হিন্দু আছেন, আপনি কি মুসলমান আছেন, সব ধর্মের লোক এই দোয়াটি শুনতে পারেন। এই দোয়াটি শোনার জন্য কোনো ধরনের অসুবিধা হবে না। আপনার রাত্রে, সকাল, বিকাল যে কোনো সময় থেকে দোয়াটি শুনতে পারেন। এই দোয়াটি আমার শিষ্যকে যে দিয়েছিলাম, অল্প দিনের মধ্যে 10 লক্ষ টাকার যে আপনার ঋণে ছিল, সেই টাকা ঋণ আপনার পরিশোধ করেছে। আশা করি আপনারাও এই দোয়াটি শোনার ফলে 24 ঘন্টা সময়ের মধ্যে আপনার ঘরে উন্নতি এবং টাকা পয়সা, এবং 10 লক্ষ টাকার চেয়েও আশা করি আপনারা অনেক টাকার মালিক হতে পারবেন। এই ভিডিওটা দেওয়ার উদ্দেশ্য হচ্ছে, কেন দিচ্ছি জানেন? আমার ভিউয়ার্সকে আমি অনেক অনেক ভালোবাসি। আমার ভিউয়ার্স আমার সঙ্গে থাকবেন, আপনাদের পাশে আমি আছি। অনেকেই কমেন্ট করে বলছেন, অনেকেই ফোন করে বলছেন, গুরুজি এমন একটা দোয়া দেন, বা হতে পারে মন্ত্র দেন, যে দোয়া এবং মন্ত্র শোনার ফলে আমাদের টাকার অভাব এবং আশা পূর্ণ করার জন্য এই দোয়াটি শুনতে পারলে আপনার ঘরে আজ থেকে অভাব থাকবে না, আপনার ঘরে উন্নতি হবে। এবং আপনার ঘরে 24 ঘন্টা সময়ের মধ্যে, যদি আপনারা প্রুফ না পেয়ে থাকেন, নাম্বার স্ক্রিনে দেওয়া আছে, কমেন্ট আপনার জন্য খোলা আছে, এই ভিডিওতে সেই দোয়াটি পাবেন। দোয়াটি শোনার সময় সেকেন্ডের জন্য কাটাকাটি করবেন না। আশা করি আপনারা এই দোয়াটি শোনার জন্য যে কোনো সময় এবং যে কোনো বার, যে কোনো দিনের থেকে আপনারা চাইলে হেডফোন এবং যেভাবে সুবিধা হয় ওইভাবেই দোয়াটি শুনতে হবে। মন্ত্রটি একটানা এই ভিডিওতে শুনতে থাকবো। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم حبلي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم حبلي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم حبلي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم حبلي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم حبلي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم حبلي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم حبلي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم حبلي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم حبلي من نعمتك الدنيا
والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك
الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك
الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة
الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك
الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمة
الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم هب لي
من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمة
الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا العظيم هب لي من نعمتك الدنيا والآخرة إنك أنت العظيم. أعوذ